السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في قناتكم فيزا يونيفرسال. نتمنى تكونوا كاع بيان. مرحبا بلي زابوني جدد معنا. ماذا بكم القناه راهي جديده، ماذا بينا نساعدوا باش كامل نطلعوها. اللي ابوني معنا يدير جيم على لي زوطخ فيديو، واللي راه جديد معنا يدير ابوني يتفرج على لي فيديو الاخرين يستفاد ويدير لنا دعوه الخير. اليوم راح نشوفوا موضوع مهم جدا، وهو كيفاش دير لو ريكور تاعك كونتر لو ريفي دو فيزا. يعني اغلبيه القنصليات تستعمل هنا في الجزائر او في المغرب او في تونس، يعني تستعمل اللغه الفرنسيه. راح نشوفوا كيفاش نديروا لو ريكور كونتر لو ريفي دو فيزا تاعكم. تبعوا معايا، وكاين بعض النصائح راح نقولوها مع بعض. يعني الناس اللي ما شافتش لا فيديو تاع شرح اسباب الرفض الفيزا يشوفها، باش كل واحد يعرف لو موتيف دو ريفي تاعو ويقدر يدير لو ريكور اترافير سو موتيف اللي داه. دونك تبعوا معايا ونبداو على بركة الله. بون خاوتي، رانا وريناكم هذا هو لو ريكور كيفاش يكتب اون فرونسي. راني كتبت لكم، ما عليكم غير كل واحد كيفاش يعمر لي دوني تاوعو. راح نشوفوا كيفاش نديروه مع بعض. بون بريميرمون هنايا راح تكتب لو نون تاعك، اللقب تاعك، تكتب الاسم تاعته لو برينون، ماشي لو نون وتكتب بحداه الاسم. باغ اكزومبل لو نون بن محمد، لا ديريكت بن محمد. وهنايا لو برينون تاعك الاسم. بون هنا ني لو اكتب بحداها لا دات دو نيسونس تاعك. ناسيوناليتي اكتب حداها لا دات دو نيسونس تاعك. لادريس كومبليت ما تكتبش ادريس كومبليت، كتب ديريكت لادريس تاعك تحت الناسيوناليتي. لادريس سيتي كدا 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 حتى الالجيري تالية. lieu et la date. هنا lieu et la date وين كتبت. par exemple نقولوا Alger le la date اللي كتبت فيها نهار. اليوم رانا 6/5/2019 par exemple Alger le 6/5/2019 ou bien Oran le 6/5/2019. هنايا تكتب لوطوريتي اللي راح تسيب لها، ها هي راني كاتبها لكم، لوطوريتي اللي راح تسيب لها والادريس تاعها. اول حاجه غادي نعطيها لكم كنصيحه، قبل ما دير لو ريكور لا كوميسيون هادي، دير ريكور للكونسولا تاعك اللي عطاتك. باغ اكزومبل اسبانيا عطاتك لو ريفي، دير ريكور ليها لاسبانيا قبل، عاد باش تخرج للبلد تاع اسبانيا اللي دير فيه الريكور الزوج. مثال هنا باغ اكزومبل درنا دوموند دو فيزا لفرنسا على باغ اكزومبل الكونسولا دوران، وعطاتنا الريفي. اول حاجه هذا الريكور اللي راح نديروه كونتر لو ريفي تاع الكونسولا، يعني نسيبوا لها هي الكونسولا تاع وهران ولا الكونسولا تاع النابا ولا الكونسولا تاع الجي، نسيبوا لها الريكور ليها قبل. الا ما كان والو نسيبوا الريكور هذه عن سابق تجربه. تبغي تسيب ديريكتومون لو ريكور هذه سا برون 2 موا، غادي يديلك بزاف وقت. دونك هنا لوبجي دو لا ليتر تاعك ريكور سويت ان ريفي دو فيزا دونتري اون فرانس، وتبدا كبروا شويه باش تشوفوها مع بعض. دونك هنايا اوبجي ريكور سويت ان ريفي دو فيزا دونتري اون فرانس. هنا تكتب مسيو او مدام. هنا مسيو الى ست لو كونسول راجل، مدام الى ست الكونسول مرأة. دونك j'ai l'honneur de vous informer que le هنا لا دات دو فوتر دوموند دو فيزا، النهار اللي دفعت فيه الفيزا تاعك في التي ان اس ولا في البي اف اس ولا في البي ال اس. j'ai l'honneur de vous informer que le لا دات وين تدفعت تكتبها هنايا. j'ai demandé à l'ambassade ولا لو كونسولا اللي دفعت منها، راني دايرها لكم هنايا. كل واحد يبدل هنايا، يبدل كل واحد على حساب لا دوموند تاعو. par exemple j'ai demandé à l'ambassade d'Espagne le consulat d'Oran ولا l'ambassade de France ولا le consulat de France. كل واحد وكيفاش يكتب هنايا. du pays où je demeure de me délivrer un visa d'entrée en France. Malheureusement, j'ai eu la surprise de constater que cette autorité m'a refusé ce visa, alors qu'il me semble qu'elle avait absolument aucune raison de le faire. Donc j'étais surpris، تفاجأت باللي هاد لوطوريتي ريفيزات لي الفيزا، واللي انا نظن باللي ما عندها حتى حق باه تريفيجي لي. اون ايفي j'ai tout à fait
disposé à séjourner en France en respectant toutes les conditions légales comme l'attestent les pièces que je vous adresse ci-joint. بعد تهبط هنايا. En conséquence, je vous serai reconnaissant de bien vouloir réexaminer ma demande pour que je puisse obtenir ce visa. En vous remerciant à l'avance, je vous prie d'agréer monsieur ou la madame l'expression de mes salutations distinguées. هنا مع التالية لا سيناتور تاعك اسمك ولا سيناتور تحتها. هنا تدير لو ريكور تاعك هذا الورقة هذه دير ريكور تخرجها دير معاها نسخة من الريفي دو فيزا تاعك ونسخ كاملة من الدوسي اللي دفعته ديرهم كاع في برية وتبعت باغ بوست. ما تبعتوش هكا ولا تديرهم نتايا ولا اللي قدير باغ بوست ودير روكوموندي. يعطوك واحد الورقه حمراء تعمرها روكوموندي في لابوست كيما باريزون في الجزائر. روكوموندي هذه واش معناتها بوغ لو ماروك ولا بوغ لا تونيزي؟ معناتها باللي كي يوصل هذا لو دوسي للكونسول غادي يكاشي لك في واحد الورقه باللي وصلني سي اون اكوزي دو ريسبسيون. وهما يعاودوا غي اكزامينو يعاودوا يشوفوا الدوسي تاعك من جديد لا اسكو فريمون راك دافع ان بون دوسي اللي تستاهل عليه لو فيزا ولا لا عندك غلطه. نورمالمون كي دير لو ريكور تاعك هذا الطعن للكونسولا هنايا في بلادك كو سوا ماروك الجيري ولا تونيزي كي دير لها ريكور هنا ما غاديش يقعد بزاف يردوا عليك حاجه تاع سمانه دو سومان. مي كي دير باغ اكزومبل كيما فرنسا هنايا دير النوت غادي تقعد حاجه تاع شهرين وشهرين كاين اللي ديباسيلو لا دات تاع اللي حاب يخرج فيها. نصيحه واحده اخرى تاني تبغوا هاد لو ريكور اون فرونسي تبعتوه لفرنسا تبغي لو ميم ريكور هذا غير هو تديه لتراديكتور ولا تراديكتريس اون اسبانيول بوغ لو كونسولا داسبان ولا تراديكتيه اون ايطاليان الكونسولا تاع الطليان. ليسونسيال اي كونسولا تكون عندها اللغه تاعها باينه كاين لي تراديكتور ولا لي تراديكتريس تاعها هنا في بلادك. دونك تدي للمترجم هذا يترجم لك هذا الريكور وتدفعه. ما هو حتى حاجه صعيبه ما في حتى حاجه صعيبه. recours suite à un refus du visa d'entrée en France. هنايا نصيحه خليها لكم التاليه دير اونتر بارونتيز الخدمه تاعك شا دير. الى ايتيديون تكتب ايتيديون، الى سالاري تكتب سالاري، الى باغ اكزومبل كوميرسون تكتب كوميرسون. هنا تكتب سالاري باغ اكزومبل ولا باش ما نطولوش في الكتابه بزاف تكتب اوتون كو سالاري اونتر بارونتيز برك سالاري باش تفهمهم بلي انايا الدوسي تاعي كوم سالاري. نصيحه واحده اخرى تكتبه بالتايم نيو رومان وبالدوز هنايا وما دير لا ايطاليك لا الكرا كيما نقول كيما راك تشوف فيه كيما هكا مكتوب ما تقوي ما تزيد ما والو. interdit de faire les couleurs فيه ما ديرش لي كولور فيه يبقى توجور لو نوار. لا سيناتور هنايا تاعك هي نفسها لا سيناتور اللي عمرتها في الاستماره تاعك في الفورمولير لازم نفس سيناتور لي فورمولير تكون هنايا باش تبين باللي فريمون انت هو اللي درت هذا لو ريكور تاعك. بون خوتي هذه هي كانت الحلقه تاع اليوم كيفاش دير لو ريكور فيزا كيفاش دير طعن على الريفيو فيزا تاعك. دونك شفت الناس بزاف دوموندات كيفاش يديروا الطعن اني كتبتها لكم اون فرونسي وكل واحد يترجموا للغه اللي حبها ولا تبغي تدفعوا لهم اون فرونسي باسكو كيما حنا اون الجيري هنايا لا دوزيام لونغ سي لا لونغ فرونسيز. اللغه الاجنبيه الاولى هي الفرنسيه واللغه الاجنبيه الثانيه هي الانجليزيه. كيما اللي عندهم لو ريفيو لبريطانيا يقدروا يديروه اون انجلي ثاني يترجموه هي با سوسي. دونك هذه هي كانت الحلقه تاع الريكور اليوم. اللي عنده اسئله يحطها لنا اسفل لا فيديو. وبالنسبه للناس اللي راهم جدد معنا ابونيو معنا في لاشين تفرجوا كاع لي فيديو ديروا لنا جيم والبطونات كاع اللي معاها كيما دار يقولوا. نتمنى لكم حظ موفق لجميع الناس اللي يديروا لا دوموند دو فيزا وان شاء الله كل واحد في خاطره حاجه في خاطره فيزا يديها باذن الله. هذه هي اللي ظهر اليوم الحلقه تاعنا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.